مرحبا. اليوم بنتابع بمواضيع صدرية. بدنا نحكي عن بكل فيديو عن أعراض الأمراض الصدرية، مثل سعال الدم، ألم الصدر، ضيق النفس. اليوم بدي أحكي عن السعال. السعال هو عبارة عن منعكس طبيعي بيعمله الإنسان، بيساعد بإزالة المخرجات اللي بتدخل للحلق أو القصبات والرئتين. هلا أنواع السعال في عنا. سعال حسب فتراته. السعال الحاد هو سعال بيستمر من أسبوعين لثلاث أسابيع. سعال تحت الحاد بيستمر عادة أكثر من بيجي عادة بعد التهاب، وبيستمر أكثر من ثلاث أسابيع، من ثلاث أسابيع لثمان أسابيع. السعال اللي بعده هو سعال المزمن اللي بيستمر أكثر من 8 أسابيع. وفي سعال بسموه معند، وسعال بيتم مستمر رغم العلاج. هي أنواع السعال. بعدين عن السعال حسب هي حسب المدة، يعني أنواع السعال هي حسب الفترة أو المدة. في أنواع سعال حسب المفرزات، مثلا إذا كان سعال بسموه سعال منتج أو رطب إذا في مفرزات ومخاط، وسعال جاف إذا ما في أي مفرزات أو مخاط. ثالث شيء سعال حسب الأصوات، أصوات مميزة، إذا في صوت مثل الديك، سعال الديكي، مرض سعال الديكي، أو إصابة الحنجرة بسموه الخانوق، بيعطي بشكل مثل النباح. وفي عندنا الوزيز أو الأزيز اللي بسبب انسداد الطرق التنفسية اللي بنشوفه بحالات الربو وبحالات الضيق الانسدادي المزمن الرئوي. هي بالنسبة إذا في أصوات مميزة. وفي إذا نوع حسب إذا حسب إذا متواصل طول اليوم، أو إذا بالليل بس، أو إذا كان مترافق بإقياء، خاصة عند الأطفال. هاي الأسباب، الأنواع. هلا أكثر ناس بصير عندهم سعال هن الناس اللي عندهم بيدخنوا، مدخنين، اللي عندهم أمراض مزمنة بالرئتين أو بالأعصاب، اللي عندهم تحسس، عندهم حساسية لأي شيء. هدول معرضين للسعال. عند الأطفال أكثر شيء، أكثر معرضين أكثر للسعال. هدول أكثر ناس ممكن مثلا نشوف عندهم سعال. أما بالنسبة للحمل بحد ذاته ما بيسبب سعال، يعني هاي نقطة نذكرها. هلا أسباب السعال، طبعا كل أمراض الصدر بتسبب سعال، لكن معظم الأسباب اللي بتسبب سعال، أول شيء عندنا مثلا المخرجات أو المحسسات. عندنا مثلا التدخين مخرج يسبب سعال. الروائح القوية مثل العطورات القوية أو الروائح معطرات الغرف. استنشاق أو تعرض للفطور، استنشاق الفطور. الغبار، استنشاق الغبار بسبب سعال. استنشاق غبار الطلع اللي بيصير بالربيع والخريف عند الإزهار بسبب سعال. الوبر الحيوانات، تعرض لوبر الحيوانات إذا في بسبب سعال. إذا في التهاب ومخاط ومفرزات مخاطية بسبب سعال، تخلي الواحد يسعل بشكل دائم. وفي بعض الأدوية، خاصة أدوية الضغط اللي مجموعة يسموها مثبطات الآس، مثل هدول، مثل المعروف الكابتوبريل، كابوتين، والإنالابريل. هدول الأدوية بتسبب سعال حنجري مستمر، ولازم يعني نوقفه، حتى نوقف الدواء ونبدل الدواء حتى تخف السعال. هلا أسباب طبية، إذا في أسباب طبية بسبب سعال حاد أو تحت حاد، عندنا مثلا الرشح، الإنفلونزا، التهاب القصبات أو القصيبات بتصير عند الأطفال. التهابات القصبات المزمن أو الدائري أو الانسدادي المزمن، وأمراض الصدر الأخرى كلها هي بتسبب سعال. أمراض الحنجرة، أي شيء بالحنجرة بسبب سعال. التهابات الجوب بتسبب سعال كمان. سيلان أنفي، إذا في سيلان أنفي خلفي يعني بسبب سعال الديكي بسبب لنا سعال. والربو طبعا معروف بسبب سعال، وتعرض للدخان، الحرائق والحريق بسبب سعال. هاي بالنسبة الأسباب المزمن، الأسباب الحادة أو تحت الحادة. هلا أسباب طبية بتسبب سعال مزمن، يعني مزمن أكثر من 2 أسابيع ذكرنا.
مثل ما قلنا التهابات القصبات المزمنة أو الداء الرئوي أو الانسداد المزمن، هذا بيسبب كمان سعال إذا طبعا استمر أكثر من أسابيع. وأمراض الرئة الأخرى بشكل عام كمان تسبب سعال مزمن. عندنا مثل ما قلنا كمان في أمراض الحنجرة بتسبب التهاب مزمن. القلص المعدي المريئي، يعني إذا في واحد عنده ارتجاع من المعدة للمريء وبدخل بوصل الحنجرة وبسبب سعال مزمن. السيلان الأنفي الخلفي ذكرناه ممكن هو بسبب حاد وبسبب مزمن. أمراض القلب بشكل عام، أمراض القلب، قصور القلب أو أمراض قلب أخرى بسبب ارتفاع الضغط الرئوي والمثل مسبب مثل ما قلنا وزمة الرئة أو زيادة سوائل بالرئة بتسبب سعال. في عنا السعال اللي بصير مع الأكل، هذا معناته إنه في استنشاق، وهذا بيكون سببه يا إما في مشكلة بالبلع أو إنه في مشكلة بجهاز الهضم. إذن هاي أكثر أسباب السعال. بنتابع بالجزء الثاني العناية والعلاج. شكرا.